بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ضمن سلسلة الفوز مع الناس. 25 مبدأ تساعدك على الارتقاء بعلاقاتك وتعمل بإذن الله لصالحك في كل مرة. 25 مبدأ مقسمة على أسئلة 5 أساسية. السؤال الأول سؤال الاستعداد، هل نحن مستعدون لبناء العلاقات؟ السؤال الثاني سؤال الارتباط، هل نحن مستعدون للتركيز على الآخرين في العلاقات؟ السؤال الثالث سؤال الثقة، هل بإمكاننا بناء الثقة المتبادلة؟ السؤال الرابع سؤال الاستثمار، هل نحن مستعدون للاستثمار في الآخرين؟ السؤال الخامس سؤال التعاون، واللي حنناقشه بإذن الله في حلقات قادمة، لأنه اليوم حيكون عندنا آخر مبدأ من مبادئ الاستثمار في العلاقات مع الآخرين، ألا وهو مبدأ الطريق الأعلى. مبدأ الطريق الأعلى، إننا ننتقل إلى مستوى أعلى في حياتنا عندما نعامل الآخرين بطريقة أفضل من التي يعاملوننا بها. على فكرة، الطريق الأعلى ليس الطريق الأسهل، قد يكون هو الطريق الأصعب، لكنه هو السبيل الوحيد والطريق الوحيد للارتقاء في حياتنا. ونصيحة أخوية هنا، في بيتك في الفناء الخلفي احتفظ بمقبرة كبيرة جدا لتدفن فيها أخطاء أصدقائك، زلات أصحابك. هذا اللي حيساعدك بإذن الله أنك أنت ترتقي لأعلى المراتب. فالسؤال الذي ينبغي علي أن أسأله لنفسي هو: هل أعامل الآخرين بطريقة أفضل من التي يعاملونني بها؟ شيء يستحق التفكير. ثلاث طرق فقط يمكننا أن نسلكها عندما نعامل الآخرين. 1. الطريق الأدنى، أن نعامل الآخرين بأسوأ مما يعاملوننا به، فننحدر وننحدر وننحدر في العلاقات وفي الحياة عموما. 2. الطريق الأوسط، أن نعامل الآخرين بمثل ما يعاملوننا به. سكلي واقطع لك، أديني ودي لك، نقول المصريين أبقني تقدني، ظرفني تعرفني، تديلي وانا اديك، فيبدأ يكون المعاملة بالمثل دائما. الطريق الأعلى أن نعامل الآخرين بأفضل مما يعاملوننا به. البلبل بيغرد لأنه بلبل، وهذا طبعه، وليس لأنه ينتظر مديح الناس. فعندما يكون إحساننا ومعاملتنا للآخرين بالطيب مقترن بأفعالهم هم، أنا بأحد من طيبي ومن كرمي ومن جودي في الحياة. فأنا أحسن لأنه أنا إنسان طبعي محسن، أنا بأتصرف تصرفات طيبة لأنه أنا إنسان طيب، أنا بأحترم الآخرين لأنه أنا إنسان محترم. فأنا لا أنتظر ردة فعل الآخرين لأقوم بالطيب وأنه أنا أفعل الخير، لأنه هذا طبعي وهذا أساسي. المسافرون على الطريق الأعلى. الطريق الأعلى هو حقا طريق يسلك قلة من الناس، لأنه هذا الأمر يتطلب أنك أنت تفكر، تتصرف، تتفاعل بطريقة غير شائعة، بطريقة غير معتادة، بطريقة الناس ما هم متعودين عليها. لكن اللي بيوظفوا هذه الطريقة بيصبحوا نعمة في حياة من حولهم، بيكونوا إضافة رائعة جدا لحياة من حولهم. بتلاقي إنه فعلا وجودهم نعمة. ولاحظت على المسافرين في الطريق الأعلى إنهم بيشتركوا في العديد من الأشياء، وهي: 1. المسافرون على الطريق الأعلى يدركون أن المهم حقا ليس ما يحدث لك، وإنما ما يحدث بداخلك. إنها ليست الأحداث ولكن ردة فعلك تجاه الأحداث. فالمتقن لفن الحياة، المسافر دائما نحو الأعلى ونحو السمو، يستطيع أنه هو يجمع الحجارة التي تلقى عليه بحيث أنه هو يصنع منها سلم للوصول إلى النجاح. 2. المسافرون نحو الطريق الأعلى يلزمون أنفسهم باستمرار باستخدام الطريق الأعلى. أي شخص تقريبا يمكنه أن يكون ودودا في وجه القسوة بين الحين والآخر،
إنه لمن الأكثر صعوبة أن تحافظ على اتخاذ الطريق الأعلى في كل وقت. معظم الناس يقومون ببعض الخيارات الجيدة في كل يوم، ولكنهم لا يصنعون خيارات جيدة بما يكفي لإيجاد القوة الدافعة وإحراز النجاح. فهذه رؤية جيدة لما يحدث مع الأشخاص الذين يستخدمون الطريق الأعلى طوال الوقت، إنهم يصنعون القوة الدافعة، إنهم أيضا يهتمون بنجاح العلاقات. لماذا؟ لأن الاستجابة اليوم بأفضل ما يكون تضعهم في أفضل مكان غدا بإذن الله. 3. المسافرون على الطريق الأعلى يدركون حاجتهم الخاصة للعفو والصفح والتجاوز، ولذلك فإنهم يمنحونه للآخرين. أذكر مرة كنت بقدم دورة تدريبية لشركة، فكان مكتوب كذا عبارة فيها نوع من الفكاهة: أن تخطئ فأنت بشر، ولكن العفو والصفح ليس من سياسات الشركة. فيها نوع من الدعابة، يعني حاطينها كنوع من النكتة، لكنها حقيقة تبين ميل الإنسان والنزعة البشرية لعدم التسامح. ولذلك تجد أن المسافرون على الطريق الأعلى يدركون أنهم بشر وأنهم خطائين، وخير الخطائين التوابون، وهم عارفين أنه يعني عندهم نقص بشري، مقتنعين بهذه المسألة. فبالتالي قناعتهم بهذه المسألة بتسهل عليهم مسامحة الغير، التجاوز عن الغير، إدراك بشرية الغير، وهذا بيسهل عليهم علاقاتهم، فبيعفوا أكثر وبيصفحوا أكثر وأكثر، لأنهم يدركوا أن احنا لسنا ملائكة. 4. المسافرون على الطريق الأعلى ليسوا ضحايا، ولكنهم يختارون وبقصد خدمة الآخرين. البعض يتطوع ويقول هذا الإنسان كالشمعة التي تحترق لتضيء للآخرين، ولو سألت هذا الإنسان قد يكون جوابه مختلف، يقول أنا النحلة التي تجمع الرحيق لتعطي الناس العسل. ويبختم النفع واستنفع، خادم القوم سيدهم كما قال النبي عليه الصلاة والسلام، فبيمارس مبدأ القائد الخادم، the servant leader. 5. المسافرون على الطريق الأعلى يضعون لأنفسهم معاييرا أعلى بكثير من تلك التي يضعها الآخرون، فهم يجعلون التميز هدفهم بالنسبة لهم. هذا الشيء يمكن تحقيقه إذا مارسنا بعض الأمور، منها على سبيل المثال اهتممنا أكثر مما يعتقد الآخرون أنه حكمة، غامرنا أكثر مما يعتقد الآخرون أنه آمن، حلمنا أكثر مما يعتقد الآخرون أنه عملي، توقعنا أكثر بكثير مما يعتقد الآخرون أنه ممكن، وعملنا أكثر بكثير مما يعتقد الآخرون أنه ضروري. 6. المسافرون على الطريق الأعلى يستخرجون من الناس أفضل ما فيهم، أجود ما فيهم، ولذلك نصيحة: عامل الآخرين كما ينبغي أن يكونون، وهذا سيشجعهم للارتقاء بأنفسهم وبذواتهم لأن يصبحوا قادرين ومتمكنين. توقعاتك الإيجابية راح تحفزهم وتشجعهم، فعامل الناس كأنهم ما يجب أن يكونوا عليه. 7. المسافرون على الطريق الأعلى يستخرجون أفضل ما فيهم، يستنهضون ذواتهم، يخرجوا طاقاتهم وإمكاناتهم وقدراتهم. إن حفاظك الدائم على ممارسة معاملة الآخرين بأفضل طريقة يمكنك معاملتهم بها يؤثر على الطريقة التي ترى بها العالم وكذلك نفسك. يقول الرئيس الأمريكي السابق أبراهام لينكولن: عندما يحين أجلي أريد أن يقول عني هؤلاء الذين يعرفونني جيدا أنني كنت دوما أقتلع الأشواك وأزرع مكانها الأزهار في المواضع التي كنت أعتقد أن الأزهار يمكن أن تنمو فيها. هذا هو ما يفعل مبدأ الطريق الأعلى بقلب الشخص بمرور الوقت، إنه يزرع الأزهار في المواضع التي كانت تنمو فيها الأشواك. إن الطريقة التي تعامل بها الآخرين هي بيان للعالم حول ذاتك. هل تقدم نوع البيان الذي تريده؟ هل بتوصل الرسالة التي تريد أن توصلها؟ فإنك تشكي إنه الورد فيه شوك، أو تشكر إنه الشوك يطرح ورد، تشكي أو تشكر الموضوع يرجع لك. وإذا كنت محتاجا لبعض المساعدة للانتقال للطريق المرتفع، طريق الأعلى، طريق السمو، فهذه بعض النقاط، بعض الأمور اللي ممكن تحطها في البال اللي راح تعينك على الارتقاء بحياتك. 1. حافظ على بقائك على طريق الطيبة والخير لأطول وقت ممكن، لأطول وقت تستطيعه.
انعطف يمينا نحو شارع العطف، الصفح والعفو. 3. تجنب دخول زقاق الانتقام والثأر لأنه دائما طريق مسدود. 4. اصعد أعلى التل لأنه من هناك سترى الطريق للأعلى. 5. اسلكه ولا تحد عنه، وإذا ضللت طريقك فاطلب من الله العون والمساعدة. وتعال هنا أسئلة لمناقشة مبدأ الطريق الأعلى. 5 أسئلة حتساعدنا أن ناخذ هذا المبدأ على مستوى فكري أعمق. فأباك تفكر في كل سؤال وتقول بينك وبين نفسك شيء يستحق التفكير، ولا تكتفي بالأسئلة هذه أنك تطرحها على نفسك فقط، ولكن شاركها مع أهلك، أحبابك، أصحابك، الناس اللي حواليك، سواء في البيت أو سواء في العمل. وشاركنا فيها أيضا في نادي رشاد الفكري في لقاءاتنا واجتماعاتنا المجدولة دوريا. تقدر تعرف كل التفاصيل الالتحاق معنا، بحيث أنك أنت تشاركني أنا ومجموعة كبيرة من المبدعين والمبدعات بآرائك وأفكارك النيرة عن طريق الويب سايت. تستطيع أنك أنت تسجل training.rashad.com.sa، حتلاقيه موجود في الديسكريبشن. فنتواصل إن شاء الله بإذن الله، وحتوصل لك روابط الإيميلات عن طريق الإيميل للدخول للاجتماعات، وتعرف مواعيد الدورات التدريبية المجانية. أيضا تقدر أنك أنت تعرف تفاصيلها كلها من خلال هذا الموقع. فمشتاق أنه أنا أشوفك وجها لوجه ونتناقش في هذه الأسئلة ونسمع وجهات نظر بعضنا البعض. فخلينا نأخذ الأسئلة ال5 اللي حتكون مادة خام للتفكير، وتخلينا نفكر في المبدأ هذا من زوايا مختلفة. 1. تمييز الطريق الأعلى. كيف تعرف أن هذا هو الطريق الأعلى في علاقاتك مع الآخرين، ولماذا؟ ولماذا يكون من الصعب عليك سلوك الطريق الأعلى في علاقة عندما يكون الطرف الآخر يسلك معك الطريق الأدنى، وتجد أن الموضوع هذا فيه صعوبة؟ وما هي تصرفات الطريق الأدنى المحددة اللي بيقوم بها الناس وما بتقدر أنك أنت تتجاوزها، وتجد أنه من الصعوبة عليك أنك أنت تغفلها وما ترد عليها، والموضوع هذا بيستفزك ولا تستطيع تجاهلها؟ 2. ليه الأوسط؟ لماذا يسلك معظم الناس الطريق الأوسط، ليس الطريق الأدنى ولا الطريق الأعلى؟ كيف بيأثر هذا على علاقاتهم؟ وأسألك سؤال، هل تعتقد أنه عند سلوك الطريق الأوسط هذا بيساعدنا للاستثمار في العلاقة على المدى الطويل؟ شيء يستحق التفكير. 3. ثأر وانتقام. ما الذي يحدث عندما يفكر الناس بعقلية الثأر وعقلية الانتقام؟ وإني لا أتساءل يا ترى، هل ممكن إنسان يفكر بعقلية الثأر والانتقام في مجال في حياته، في منطقة من حياته، دون أن يؤثر ذلك على بقية الجوانب، بقية المناطق في حياته؟ وسؤال آخر، ما هي تداعيات إضمار الرغبة في الانتقام من الآخرين؟ هل إنسان يكون عنده رغبة داخلية دفينة في الانتقام والثأر ممكن المسألة هذه تأثر عليه جسديا، عقليا، نفسيا، صحيا، روحيا؟ فكر فيها. 4. الخيار الصعب. لماذا يعتبر سلوك الطريق الأعلى خيارا صعبا في كثير من الأوقات؟ هل مريت بتجارب في علاقاتك وجدت أنه من الصعب عليك نفسيا سلوك الطريق الأعلى، وأنك أنت ما ترد بالمثل على الطرف الآخر؟ كيف استطعت التغلب على نزعة النفس وميلها إلى رد الصاع صاعين ورد المعاملة بالمثل؟ هل قدرت أنك أنت تكبح جماحك؟ ويا ترى إيش سويت؟ ومن فين تعلمت كده؟ وإذا كانت تبغى تطور هذه القدرة كيف ممكن نطورها؟ وإذا كنت أنت بتمارسها وبتنفذها، يا ترى مين اللي علمك هي وكيف تعلمتها وكيف قدرت أنك أنت تنميها؟ 5. أفضل ما فيك. هل توافقني وتأيدني أن سلوك الطريق الأعلى يستخرج أفضل ما فيك ويخرج أحلى ما عندك ويخليك تجود باللي عندك أكثر وأكثر؟ فسر إجابتك، علل إجابتك، اشرح إجابتك. ويا رب لك الحمد، بكذا نكون ختمنا الأسئلة ال5 لمناقشة مبدأ الطريق الأعلى، وفي نفس الوقت أيضا بنكون ختمنا المبادئ ال5 المرتبطة بسؤال الاستثمار. هل نحن مستعدون للاستثمار في الآخرين؟ أذكر نفسي وأذكركم بهذه المبادئ اللي ناقشناها على مدار 5 حلقات. مبدأ الرعاية، جميع العلاقات تحتاج الرعاية، وهذا كان مبدأ مهم. مبدأ 101،
العثور على 1% المشترك بيننا وإعطاء 100% من جهدنا، من طاقتنا، من تركيزنا. مبدأ الصبر، الرحلة مع الآخرين أكثر بطئا، ولكنها عوائدها بتكون أعلى، فراح تكون أبطأ من السفر بمفردك، لكن متعتها وعوائدها بتكون عالية جدا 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 علينا. مبدأ الاحتفال هذا بيقول الاختبار الحقيقي للعلاقات ليس مدى استعدادنا للتعاطف مع الآخرين وإخلاصنا للوقوف بجانبهم، بل وأيضا فرحنا وسعادتنا بإنجازهم. والمبدأ الخامس الآن والأخير من أسئلة الاستثمار في العلاقات، مبدأ الطريق الأعلى. إننا ننتقل إلى مستوى أعلى في الحياة وفي علاقاتنا مع الآخرين عندما نعامل الآخرين بطريقة أفضل مما يعاملوننا بها. فأتمنى أنه أنا أسمع آرائك، أفكارك، مشاركاتك النيرة في نادينا نادي رشاد الفكري عن طريق اللقاءات اللي بنعملها بشكل دوري. تقدر تسجل فيها عن طريق الويب سايت اللي موجود فيه الديسكريبشن training.rashad.com.sa. أتمنى أشوفك إن شاء الله في الدورات التدريبية المجانية التفاعلية اللي بنعملها. أتمنى إن شاء الله كمان أشوفك في باقي الحلقات. لسه مبادئ الفوز مع الناس ما انتهت، باقي لنا مجموعة أخيرة من المبادئ والمرتبطة بسؤال التعاون. هل يمكننا إنشاء علاقات فوز فوز، وين أنا أكسب وإنت تكسب؟ فتحت سؤال التعاون مع الآخرين وبناء علاقات المنفعة المتبادلة حيكون عندنا مجموعة من المبادئ حنتعرف عليها إن شاء الله في الحلقات القادمة بإذن الله. حتى ألقاكم، لكم مني أطيب التحيات. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ولا تنسونا من صالح الدعاء. يعطيكم ألف عافية. سلام.